السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثالث الإعدادي، أنا هعلمك حاجة دلوقتي مهمة جدا في الموقع الفلكي، لأن أنت أصلا عندك الموقع الفلكي بس ما بتتسألش فيه، يعني ما بتتسألش فيه بشكل مباشر. يعني إيه بشكل مباشر؟ يعني مثلا طبعا أنت عندك الأرقام ما بتجيش بشكل مباشر في الأسئلة، يعني يقول لك نيجيريا تقع بين دائرتي عرض 4 شمالا ل 14 شمالا. طب أنت مش هيجيلك أصلا في الامتحان يسألك يقول لك تقع نيجيريا بين دائرتي عرض كام وكام؟ دي نقطة. طب امال انا المفروض اعرف ايه كطالب؟ وممكن يسالني في ايه بالظبط؟ في استنتاجات الموقع الفلكي. والكلام ده لازم تعرفه كويس جدا قبل ما تخش الامتحان وابعته لزمايلك. استنتاجات الموقع الفلكي، يعني ايه استنتاجات الموقع الفلكي؟ بص يا سيدي، لما اقول لك تقع نيجيريا من 4 ل 14 شمالا، 4 شمالا ل 14 شمالا، ده معناه ايه؟ معناه ان هي نيجيريا كلها في نصف الكرة الشمالي، يعني شمال خط الاستواء. اصل 4 شمالا يعني ايه 4 شمالا؟ 4 شمالا دي مش 4 شمال نيجيريا، لا، 4 شمال خط الاستواء، يعني بدايتها كده، بدايتها كدائرة عرض على الخريطة، هي بتقع شمال خط الاستواء باربع درجات، باربع دوائر عرض، يعني هي فوقيه باربع دوائر عرض. ولحد 14 يبقى من 4 شمالا ل 14 شمالا، يعني جواها بيمر فيها 10 دوائر عرض. ممكن يسألك في دي يمر بها كام دائرة عرض؟ دولة نيجيريا يمر بها 10 دوائر عرض. ليه؟ لأن تقع بين دائرتي عرض 4 شمالا ل 14 شمالا، فطالما شمالا وشمالا يبقى تقع في نصف الكرة الشمالي. طب بنحسبها ازاي؟ طالما شكل بعض شمالا شمالا، جنوبا جنوبا، شرقا شرقا، غربا غربا، شبه بعض يعني، فاحنا بنطرح. يعني 10 ناقص 14 أو 14 ناقص 10 فبتساوي 4 10 يعني. تمام، من 4 ل 14 يعني 10، فرق 10 يعني. تمام، يبقى بيمر بيها 10 دوائر عرض. نفس القصة في خطوط الطول، ونفس القصة على أي دولة تانية. خلاص، طب خطوط الطول من 2.5 مثلا ل 14.5، من 2.5 شرقا ل 14.5 شرقا، ده يعني معناه ايه؟ ان هي كلها في نصف الكرة الشرقي، يعني شرق خط جرينتش. انا لما بقول شرقا ما بقولش شرق الدولة، انا بقول في خطوط الطول شرقا يعني معناه شرق خط جرينتش، يعني تقع في نصف الكرة الشرقي. يبقى من 2.5 شرقا ل 14.5 شرقا يعني كلها تقع في نصف الكرة الشرقي. ومن 4 شمالا ل 14 شمالا يعني كلها في نصف الكرة الشمالي. يبقى كده تقع في الركن نقط، تقع في الركن الشمالي الشرقي، لأنها في الشمال وفي الشرق. يبقى الركن يعني الربع، الركن يعني الربع مش النص. الركن النصف اسمها النصف، نصف الكرة الشمالي، نصف الكرة الجنوبي، نصف الكرة الشرقي، نصف الكرة الغربي. ولكن لما اقول الركن نقط، يعني الركن يعني الربع. انه ربع على الكرة الأرضية؟ طالما يبقى شمالا وغربا وشرقا يبقى الركن الشمالي الشرقي. وفي كلام كتير جدا في موضوع دوائر العرض وخطوط الطول او الموقع الفلكي، فانت لازم تذاكره كويس جدا. مش هينفع نقوله فيديو واحد، ولكن هنقوله برضه نوضحه.